عندنا طبعا دي برضو اكتر حاجة بيضروا بها الناس، دي برضو الليلة طبعا دي اي زول اغلبية الناس يمكن يسموا موضوع البيض او كمان بالقزازه اللي هي القاروره مثلا كده. في زول كده جيب لي مويه هنا، جيب مويه في كوز ده، شيل الكوز ده، فتيل فاضي. كراس كده، انت كراس كراس هذا الورق كده، جيب مويه. دي اغلبية بيخشوا بيها النساوين، دي بيخشوا بيها النساوين غش بتاع المبالغة. اخليك جنب المايك عشان الصوت واضح. دي بيخشوا بيها النساوين اغلبية، وحتى الرجال بيخشوا بيهم. دي اغلبية الناس مقلبه بالشغله دي كثير، اغلبية ثلاث ارباع الناس دي يا هي دي هي قاعدة هنا. انا بقوم يا هودي بغطيها. دي بيقوم بيلفها بالورقة هنا، انت كلكم شايفينها دي مويه، بيلفها بالورقة هنا يا هي دي، هي واحدة انت ما بتجيب خبر. هنا بيقوم بيلف الورقة دي هنا وبيقول للزول دي امسحها مثلا في جسمك، زول بيقوم بيمسح الورقة دي كلها في جسمه، كلها تمسح جسمك كله. يقول لك انت جبت المويه براك، ولا يقول لك الفتيل بتاع الجرسلين جيبه انت براك، جيبه مثلا من الدكان، جيب فتيل بتاع جرسلين قدامك، يفرغ الفتيل بتاع الجرسلين ده كله يدفقه في الواطه كله، يدفقه شت انت شايف. يقول لك امسحه في جسمك. اذا تلقى يعني يقول لك ملس هدومك مثلا، يمسح في جسمه لو مرة ولا راجل يمسح طوالي. هو انتوا شايفينه كان انا خطيته فاضي. اها بعد مسحه تمام في جسمه، دي المويه هنا بقت كيف. بعدين ده برضه ده الغطا الثاني، لكن انت بتشوف ده الغطا الثاني بيجيب نفس الغطا، نفس الغطا. يقول لك عين الحاجة دي في جسمك ممكن تلقى شعر. ايوه على المايك، هاي ممكن دي هي دي شايفينها. ها؟ ما ده بتاع الورنيش بتاع النعال الاسود، وانت ما بتجيب خبر، ما جايب خبر، انت مسكين في النهاية جيت لشيء. اللي هو ده يا جماعة، او اللي هو ده كان ملصق، كان ملصق هنا بس غير الغطا، بس انا غيرت الغطا بس ملصق جوا. وده الغطا جابه جابته المرأة الجاية للفكي، جاية لابوك الشيخ. اهو دي ده الغطا جابته المرأة، وده الغطا الثاني اللي كان فيه الصبغه بتاعت الاورنيش. يا هو ده هسه الغطا يعني ولي بصبغه بتاعت اورنيش كله. خلاص يقول لك والله ما شاء ده في جسمي، خلاص يقول لك والله جسمي خف ذات، والله انت عارف ما من دي شغله. طيب دي طبعا كثير، دي اغلبية الناس عارفينها. يقول لك والله مشينا طلع لنا حاجة سوداء من جسمي، ولا الفتيل ده ممكن يكون عنده فتيل ثاني، في واحدين يعملوا فتيل ثاني يكون فيه خيط، يكون فيه شعر، فيه كله في الفتيل ده يكون فيه شعر، فيه حاجات كثيرة جوا، وبعد يعمل الشغلة دي فيها، ويكون ده فتيل نفسي ده هو مجهزة، يلفه كده يشيل الثاني. واصلا ده اسمه حسن وحسين ده. طيب كانه حسن وحسين دي دي ودي. ايوه بس واحد بيسموها حسن والثاني البدل، بس ايوه البدل يسموها حسين، زي برضه في الورق بتاع القروش، واحد حسن والبدل اسمه حسين.